أنا يوم اللي تجوزتك كان قصدي خير، كان قصدي اهديكي، بركي بتبعدي عن طريق الضلال. وعزة جلال الله لو ما نزلتيش لقدمك ليه هدية. أنا هلال الضباع ما عاش اللي بيعلم علي. يا عالشام يا عالقبر، ورح آخذ حقي منهم كلهم. بس شوفي ننال، خزينة الدولة كل ما لها عم تفضى. دول قدرنا نلمهم من السوق يا باشا، بس الله يعلم شو في بيجوا الناس. قال عم يقولوا أخوكي شغلة هيك تقالي دفتر دار الشام. أنا راح أصير شهبندر التجار. أنا بهمني إني أطلع بروحه هو وبيت رسلان. مش هتنفدي التانية، وبيدي أرجعك لحبل المشنقة. كل هالشي عملوه بيت رسلان، لك هدول خلونا بأول الطريق مو بنصه. بنتي ميتة، اقري الفاتحة على روحك. والله رنتوا لي اياها لبيت رسلان صح صح. من أحلى بيت رسلان كله على راسهم أخوك النجس.